بحال هاد الماركة الخوت، حنا ها كان سير على مولانا وقف. السلام عليكم الخوت، تحياتي لكم وتحياتي للجميع. اليوم الخوت تاني جينا باش نصيدو على الصنور، اللهم بارك. الخوت ها الماكينة ديالنا، ها الكسيبات ديالنا، ها ال matériel، اللهم بارك. وها الرئيس عبد الجبار كما كتشوفوا الرئيس ديالنا، وها السرديل درناها الخوت اليوم، ها هي في الفيديو ديال 5 يترو، اللهم بارك. ها ودرنا ليه الملح باش يتكونجلا، شفتوه، اللهم بارك. وإلا كانت الخوت شي حصيله غنشاركوها معكم، والله يجيبها سمينه كما كتشوفوا، الله يجيب اللي فيها الخير. ايوا هادشي اللي كاين الخوت، تحياتي لكم وتحياتي للجميع. الرئيس عبد الجبار باغي يطعم بالسرديل، شفتوه. هاك اليوم الخوت راه الماء ديال الصنور، الماء مخوض، ملي كيكون الماء مخوض ديال الصنور اللهم بارك. وإلا كيكون الماء صافي والو ما كيكونش فيه الصنور، سبحان الله العظيم. ملي كتشوفوا الماء مخوض راه كيكون فيه الصنور. يلا سير الله يسخر. شتو الخوت الماء كي داير، ملي كيكون الماء بحال هكا مغدر بحال هكا راه كيكون الصنور. هادي ما خشين كيكون الصنور ان شاء الله بحول الله، وراه غنشوفوا الحصيلة ديالنا اللهم بارك. كما كتشوفوا سير الله يسخر، الله يجيبها سمينا الخوت. سير الله يسخر ودي عبد الجبار. سير الله يسخر. سير على مولانا. شوف مسكين راه جاي. شتو سير على مولانا سير. وقف القصبة وقف القصبة لفوق. راه غيضرب لك الحجرة سعيد. اللهم بارك. عطية الخيشه يوسف. راهي في الشكوره، راهي عندي لهيه، راه حضر القصبة لهيه. جيب هذيك الخضيره. واو هذيك هذيك هذيك. زيد اودي زيد. الله يرى دار لي ضربات. اللهم بارك. اول صنور الله يجيب اخويا، الله يجيبها سمينه، شي حاجة تكون ما تذكروش عليها. كنردوها غير للبحر. هذه ها هي كما كتشوفوا، ها هي كما كتشوفوا هذه كنردوها للبحر. سير الله يسهل عليك. قولها لباك يجي، قول لباك يجي، قول ليه راه حديدان هنا كيتسناك.